انا vacances حميمي اللي دار ربي ما دار العبد. ان شاء الله يدير لنا كيف مليحة. ان شاء الله يا ربي. ان ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يدير لنا كيف مليحة اخو. اللي كيف تاع مالاش حاطين. على بال بلي كاينه حاجة غادي باش دير حميمي، حنا ما نحبوش الراجل. اخو هاي ليهم. شفت. هاي ليهم والله راهي ليهم. نقول لك من قلبي. هي الصورية سياحة يا. les vacances خويا. ها؟ les vacances الناس كاع تروح les vacances. بالورقة عمر vacances ياك وراها قال لهم هذيك السياحة. اروح هكا. ما حميمي. انا جايك خالي. انا مع بابا. حميمي. اخويا. قبل بلي فيديو تسمى تبان واحد يوم واحد راجل ياك هيا. وشافوا بلي حنا ما نحبوش الراجل. كلهم حنا خدمناه مليح. وقفناه. وكيحبوا يكسروه الله يعاونهم. ونتمناو الكلام تاعنا غير الخير خويا. فهمت خويا؟ اروح هكا هكا هكا. حميد الصهري يا. انا اللي مع خويا الكبير انا vacances. سمعت. لا لا لا. ضربها في شبيك يا حميد راح راح. ابو بكر قاعد قدامي. هذه ابو بكر قاعد قدامي. يا سي احمد. حياة حلوة. ماشي حياة حلوة. 14 ما قادرناش هو. كنا بخدمناه من قلبنا. نوضوا به ونرقدوا به. خلينا دراهمنا خلينا كل حاجة الناس ما بيهاش. ان شاء الله يكونوا رجال برك. حنا البارة طلعناها للفوق. ان شاء الله يكونوا خير منا ويديروا خير منا انا وصحابي كاع. هذا ما هذه.